أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم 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 لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم
لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم
لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.